هذا رؤوف هذا انا ما نعرفوش، والله ما نعرفو، mais كي يخرج ان شاء الله ويدخل الجزائر نعيط له في التليفون نقول له تستاهل، فهمت؟ انت تقدر تضربه حتى بكف جمل كي يجي نهار الاثنين ان شاء الله ثلاثة. فهمت l'idée، فهمت l'idée. نقول له انت تستاهل. علاش رحت déjà؟ علاش رحت؟ علاش رحت؟ فهمت؟ صح ماشي مسكين. Imagine انت يما كي المهبوله، بابا كي المهبول، السيدة وخلاص، السيد راه في la merde خويا، وليد بلادنا. انا يغيظني، انا حسيتو اليوم، حسيتو شغل خويا صغير، اقسم بالله العظيم غير حياتي كرهتها. واش بيه؟ كيفاش ما يغيظكش يا جمال؟ كيما قلت انت، وين راهو خوتي؟ وين راهو؟ لازم تفهموا رؤوف بالقاسمي هذا وين راهو وعلاش داوه اصلا. 21 سنة في عمره، باش مسكين. سمعت 21 سنة، 21 سنة، هذا السيد مازال يتوحش يماه. ما نشوفوش هذيك l'image تاعو اللي يظهر بها في مور la caméra. سيد طفل صغير مازال طلع عليه يماه قبل ما يرقد. يلعب جمال ما مقدم la caméra. اسمع لي، اسمع لي، même 24 في عمره، 27، الله يسهل، صغير سيد، مازال يماه تجي يرقد بها. السيد عايش في دارهم، يماه تفيريفي له في الدار الى تعشى الى فطر. Imagine انت هذا السيد هو مسكين يتوحش. دوكا هكا كيما راه تلقاه يبكي نادم على النهار اللي راح فيه لتم. الله. ومن بعد مسكين، ان شاء الله، شوف، ان شاء الله تجوز عليه خفيفه، ربي يخفف عليه. بعد le reste كي يجي يدخل هنايا، الاول اللي يقولها له تستاهل باباه، je suis sûr. Mais دوكا ما يستاهلش. فهمت شوية الفكرة زاكي؟ زاكي، حنا toujours كل ما يصراو هاد العفايس تاع l'arbitrage تاع هذا خونا رؤوف و supporter ثاني واحد حكموه، تحس باللي انت fort بزاف.